Salam alaikum. Donc, notre centre de formation professionnelle Endor et Mineral Archi Info vous offre des formations pratiques en HSE pour l'année 2018. المركز ديالنا في بنغرير وفي مراكش غادي يفتح نوفيل سيسيون دو فورماسيون اللي غتبدا ان شاء الله هاد الايام. دونك بالنسبه اللي بيتقيدوا في لي فورماسيون براتيك et professionnelles, soit pour l'animateur HSE, hygiène, sécurité environnement, ou là بالنسبة للناس اللي veulent inscrire dans la formation superviseur HSE, ou là pour la formation de responsable HSE. Donc الناس اللي كانوا ديجا تقيدوا في la formation HSE كيستافدوا منها بغاو يعاودوا لا فورماسيون في سوبرفيزور ولا في ريسبونسابل، راه داك يقدروا داك يتقيدوا الان كيف تواصل معايا في الواتساب. دونك داك ما كاين حتى مشكل. ديك لا نوفيل سيسيون غتبدا pour la formation des animateurs et des superviseurs et des responsables HSE de la même manière, soit بالناس اللي يكونوا présents دونك يجيو لو سونتر في بنغرير ولا في مراكش باش يديروا الانسكريبسيون يبداو لا سيسيون دو فورماسيون، ولا بالناس اللي هما اللي بعاد سواء في العيون ولا في بوجدور ولا في طنجة ولا هكا كيقدروا يستافدوا من لا فورماسيون باغ ديستونس، يعني كيتقيدوا اون لين كيصيفطوا لنا لي بياس، من بعد كنبقاو كنصيفطوا لهم لي كور، وابخي فاش تيكملوا لا فورماسيون ولا فاش تيكون ابخي كنصيفطوا لهم لو ديبلوم. هذه كتكون واحد لا كارطون كيتصلوا بها بار بوست في امانه، فيها لي دوكيمون وفيها لي فيش تكنيك وبها لي ليزبيه وفيها le diplôme. Alors, vous bénéficiez d'une attestation de formation. Cette attestation vous guide pour travailler. Donc, أنا غتعاونكم هاد l'attestation بزاف باش تخدموا، دونك غتحل لكم الدومين. حتى الآن ولا بزاف ديال الشركات تيطلبوا l'attestation de formation، لأن مبقاوش لي غون سوسيتي مبقاوش كيبغيو يعطيو لا سيكوريتي ديالهم لداك نامبورط كي، لا داك ولاو كيبغيو دي بروفيسيونيل اللي عندهم une formation pratique dans le domaine ou justifier la formation directe d'une attestation. Donc, vous bénéficiez d'une attestation de formation, vous des guides pratiques, des bouquins que tu vois, les pratiquement et professionnellement pour travailler dans le domaine, et d'autre part, des fiches techniques, les soit journalières ou hebdomadaires ou la mensuelle. غادي يكونوا دي فيش اللي غتعمروهم في الخدمه تاعكم سواء يوميا ولا من السيمانه ولا من شهر لشهر. دونك غادي يكونوا دي فيش تكنيك journalière, hebdomadaire et mensuelle. Alors, vous pouvez inscrire soit à distance, يعني تقدروا parler وهذه بلي براتيك للناس اللي ما بعاد، ولا par présent. دونك الناس اللي بيتقيدوا avec la distance assez facile غادي تواصل معايا غير بار واتساب، ولا الناس اللي هما داك باغي يتقيدوا باغ بريزون يقدروا يجيو لي زادريس سويفون. دونك لادريس مراكش هو سونتر دو فورماسيون مينرال ارشي انفو في سكوما بخي دو فرانترا، و لادريس بنغرير هو سونتر دو فورماسيون اندور حي الجديد بخي دو خباز السبتي مكتبة المهندسين. الناس اللي هما intéressés par la distance, pour inscrire à distance, ils savent lier par WhatsApp les photos ou photos ديال السي ان باش نعمر لهم الانسكريبسيون، et après نعيط لهم باش نكمل معاهم ديك الانسكريبسيون. دونك راه سي فاسيل بزاف. النيميرو اللي فيها واتساب هي هادي 06 45 91 96، راه فيها واتساب. غادي نشرح لكم براتيكومون كيفاش غتقيدوا، راه سي فاسيل بزاف. الناس اللي هما داك عندهم هكا دي باجاج ولا دي نوسيون سور لاش اس او ممكن يكملوا لا فورماسيون في 3 سيمين ولا 2 سيمين. والناس اللي بريميرمون كيعرفوا لو دومين هادوك بطبيعه الحال غادي يبقاو معنا 3 موا بحال الناس اللي غادي يكونوا بريزون. دونك الناس اللي تيكونوا بريزون براتيكومون خاصهم يكملوا لا فورماسيون 3 موا. جيسبر اني كنت شرحت لكم مزيان كيفاش كتمشي لا فورماسيون. الناس اللي هما باغيو يتبعوا معنا لا فورماسيون ديك بار يوتيوب راه مكاين حتى مشكل، ديك اللي غراتويت ديك تلقاو لي فيديو سير لاشين يوتيوب وكنشرحوا فيها براتيكومون كيفاش كتكون لا فورماسيون ديال HSE. الناس اللي هما ديك انتريسي بلا فورماسيون
pratique ou là intéressé pour les documents, les fiches techniques et les guides pratiques ou là intéressé pour l'attestation, alors vous devez inscrire pour bénéficier de tout cela. Et merci.